ويلي حتى لهاد الدرجة هادي ما تفهماتش لكم ان المظاهرات سلميه، وبغيتو كلشي يقول لكم وراه سلميه، المغرب كامل يبدا يغوت وراه سلمية راه سلميه. حلوا دوك التيرانات اللي بنيتو كالنموره على وديت كاس العالم، وحنا ما في يديناش. حلوا دوك التيرانات، شي terrain وبقاو تخليو الناس يدخلوا يتظاهروا فيه تحت يديكم. دخلوا باش تعرفوها راه سلميه. او كلشي تيقول لكم سلميه، البلاد كاملة كتقول لكم سلميه، وانتم بحال الوحوش الزراوط، بحال زعما الدراري طالبين. وكاين اللي باغي يلصق الخوارج. اش من الخوارج؟ سهل داكشي، بالعكس راه الدراري كتناشد الملك، كتناشد الملك وكيحبوا الملك وتيحبوا هاد البلاد يبقى فيها الاستقرار، بغاو غير حقوق بسيطة جدا، ما صعيباش. ولكن حيت نتوما فيكم الفز تخلعتوا، فهمتي؟ تزعزعتوا تزعزعتوا. هادو شنو؟ كيفاش كانز؟ كيفاش سلميه؟ راه لو وقعت شي حاجة راه نتوما اللي ما بغيتوهاش تبقى سلميه. خرج الناطق الرسمي وداك الشيء، خرج يقول شي هضره ولا يرفع يديه يمشي بحاله ولا شي حلول. راه غيبقاو هاد الدراري خارجين، الدراري مبغاو والو اصاحبي. اش نبقاو نغنيو عليكم؟ راه مبغاو والو، بغاو يتظاهروا يقولوا شنو بغاو، المطالب ديالهم في هاد البلاد بسيطه. راه تيقول لك انا نخدم على راسي، وفر لي انت غير هاد الشيء اللي قلتي لي غتوفر لي. دابا كيقربوا الانتخابات كيخرجوا الكذابه، كيبقاو يكذبوا في les pupitres. الحمد لله حزب الوطني التجمع للاشرار دار لكم وهذا والانجازات ديال فينا هما. كون كانوا غادي يخرج بنادم؟ ما كانوش، ما عمرهم كانوا وما عمرهم غيكونوا معاكم. خليو الفرصة للناس وحدين اخرين، نقلبوا على راسنا. خلي صافي، الشعب نفر منكم، حيد عليا حيد عليا. ناس كتناشد جلالة الملك يتدخل، حيت الناس كتاكل العصا وهي ما هازه لا زراوط لا سيوفه، هما كيشعلوا فيهم. هذا غادي يولوا ما لا يحمد عقباه. وحنا ما بغيناش هادشي في هاد البلاد، بغينا الاستقرار وبغينا الفتنة ما تكونش، وبغينا الخير لهاد البلاد، وبغينا السبيطارات وبغينا التعليم حتى هما بغيناهم. واللي ما قادش على شي حاجة يهز يديه يخرج في حاله. الدراري راه مقهورين، الناس راه مقهورين، راه ما غاديش يوقفهم العنف، العنف راه ما غيوقفهمش، و surtout ماشي هما اللي بادروا به، ما غيوقفوش. لقاو حلول، بركة من التبرهيش.